ما حكم الرسومات عن طريق الذكاء الصناعي؟ الرسومات لا تخلو إما أن تكون رسومات لغير ذوات أرواح أو رسومات لذوات أرواح، فإن كانت رسومات لغير ذوات أرواح لا بأس، أما الرسومات لذوات الأرواح فهذه لا تجوز، لأن علة النهي عن التصوير وهي المحاكاة لخلق الله والمضاهاة لخلق الله متحققة فيها. ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي يضاهئون خلق الله، وعلى ذلك فلا تجوز المحاكاة والمضاهاة لخلق الله عز وجل بأية وسيلة. صور فوتوغرافية وكذلك الفيديو ليس فيها محاكاة لخلق الله، وإنما هي صورة الإنسان الحقيقية كما خلقه الله عز وجل، فهي كصورته في المرآة. لكن ما كان على شكل رسم لذوات أرواح هذا من الصور المحرمة، فينبغي لمن يتعاملون بالذكاء الصناعي أن يحذروا ذلك.